السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي وقناتكم ستيل كرياتيف. كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الظروف والاحوال. وبهذه المناسبه كنقولوا نرفعوا واحد الدعاء للناس اللي توفى بهذا الوباء، الله يرحمهم، والناس اللي راهم في المستشفيات الله يشافيهم، والناس اللي راه في ديورهم يلتزموا ديورهم باش يحميوا راسهم ويحميوا وليداتهم كما تنقولوا دائما. وشعارنا الخالد دائما هو خليك في دارك. وبالمناسبه هاد القضيه ديال لي ماسك عجبتني بزاف انها دار في هاد الوقت هادي. سورتو الدول الاخرى ما داروهاش في الاول، حتى تفاقم الوضع وولات بزاف تاع الاموات والاصابات. انا فرحانه مزيان بان المغرب كيستافد من اخطاء ديال الدول الاخرى انهم يديروا لي ماسك، وكنتمنى ان لي ماسك يكونوا يتبقاو بداك الثمن المناسب اللي هو 80 سنتيم، وتكون مراقبه على في جميع المحلات التجاريه والصيدليات باش الثمن يبقى في المستطاع تاع الجميع. حاليا بغيت نبدا بهذا الموضوع لانه هو موضوع الساعه اللي كاين في هذه المده لا بيريود هذه. ومن بعد نبقى نهضر كل نهار غادي نبقى نهضر على بحال هذا الموضوع اللي غادي نهضر عليه اليوم. غنهضر عليه من هنا لقدام جميع المشاكل اللي كيعاني منها الناس اللي ما عندهمش الاوراق ديالهم في فرنسا. عندي بزاف تاع الناس اللي دازوا من هذه التجربه واستفدت منهم بزاف. وكيفاش دير تسول الوضعيه ديالك والوراق ديالك هنايا في فرنسا. هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم من هنا لقدام ان شاء الله. غنبقى ندير بحال هاد الفيديو هادو، ونتمنى انكم تخليوا لي في التعليق الموضوع اللي يمكن لكم شي سؤال بغيت تسولوا ولا شي حاجه. عندي ما يتقال في هذا الموضوع، عندي بزاف ما يتقال. اليوم بغيت نهضر على قضيه هاد الفتره هذه كيهضروا على قضيه ان كاينه شي تسويه تاع الوضعيه تاع الناس المهاجرين اللي هنا في فرنسا اللي هما بدون اوراق. هي كاينه هي كاينه ماشي كذوب، غير هي كاين بزاف تاع الاشاعات خارجين. كل واحد شنو تيقول، كل واحد وقابط واحد الطريق كيدير فيه ما فهمتش، ولكن غادي نقول لكم انايا مختصر مفيد، يعني شي حوايج اللي هما كاينين وبصح كاينين. وكنقولوا نسبب عبدي وانا نعينك، يعني كاينه تقدر تكون تقدر ما تكونش، كاينه واحد النسبه مئويه تقدر تكون تقدر ما تكونش، ولكن نتمنى على الله انها تكون. الناس اللي ما عندهمش الوراق هذه هي الفرصه باش بنادم يستغلها. نبدا الموضوع، وهو ان واحد البرلماني اللي هو سميتو فرانسوا ميشيل لامبير هو اللي هضر في هذا الموضوع. هي تاع قضيه تاع تسويه الوضعيه ديال المهاجرين الغير شرعيين هنايا في فرنسا. بغى يدخل واحد الدوسي اللي هو كتعاني منه فرنسا، يعني هي قضيه تاع الهجره كتعاني منها فرنسا، وهو بغى يدخل هذه القضيه هذه في الدوسي ديالو بالملفات اللي عنده، باش عنده اغراض واهداف هو سياسيه هو لا يفهم فيها، حنا ما غاديش نفهموا فيها. مي حنا غنستغلوا هذا الوضع هذا، وحتى حنا غادي نمشيو معها في الطريق هذه. الناس اللي ما عندهمش الاوراق انهم يمشيو معها في الطريق باش يتحل هذا البروبليم هذا، لانه مشكل كبير هنا في فرنسا، لان صافي لونطون ما سوتش وضعيه الناس المهاجرين، وكانوا دائما كيخرجوا الجمعيات، ومع ذلك دائما كاين الرفض. لذلك خرج هذا البرلماني هو و17 معاه، يعني صافي هما 18 نهار الاول خرجوا حطوا هذا الدوسي هذا يناقشوه في البرلمان، وتحط الدوسي فريمون تحط. مي 18 البرلمانيين في وسط 577 برلماني ما غاديش يكون عنده هذيك القيمه، لان كاين اليسار وكاين اليمين المتطرف، راه كتعرفوا احزاب سياسيه كتكون تما كاينه شد واخذ. لذلك حتى هذا البرلماني حط واحد لا بيتيسيون هي عارضه، حتى باغ انترنت كيجمع لي سيناتور تاع الناس كاملين، ماشي غير الناس اللي ما عندهمش الوراق، الناس اللي ما عندهمش الوراق وحتى الناس اللي العائلات اللي عندهم ناس ديالهم ما عندهمش الوراق، حتى هما كيسنيو هذيك لا بيتيسيون اللي هي كتسمى العارضه، كتسنى يعني باغ انترنت. وهو غادي يهز داك السيناتور وغادي يدعم بها الدوسي بان الناس كيطالبوا بانهم باغيين يسووا الوضعيه ديالهم. النهار الاول كانوا هما 18 الواحد، من بعد ولا 33 واحد، 33 برلماني، ومن بعد ولاو 50 برلماني، وحتى البارح في الليل راهم ولاو 69 برلماني اللي هما باغيين يديروا هذه القضيه تاع تسويه الوضعيه للناس اللي ما عندهمش الوراق.
يعني الامر غادي جاد. ما هي كيقولوا تسويه الاوراق يعني اش كنقولوا، يعني بروفيزوار، يعني اش غنقولوا لها، مؤقته. وي مؤقته، يعني حتى مؤقته ماشي مشكل، سيرتو في هذه الوضعيه ديال هذا الحجر الصحي والناس اللي ما عندهمش الوراق. يعني حتى كانوا تيخدموا انواع، ما بقات لا انواع لا والو، يعني كلشي يجلس. الناس اللي عندهم الوراق راهم كيستافدوا من تخلصوا من الدوله، غير يجلسوا تخلصوا من الدوله، يعني كتخلص الناس اللي جالسين. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الوراق، ما عندهمش من غادي تجيهم الفلوس، يعني لي غوفوني ما عندهمش. كاينين العائلات اللي ما عندهمش، والناس اللي ما عندهمش حتى باش يتعالجوا، باش يشريوا هذا. لذلك داروا هذا الدوسي هذا باش يضغطوا به على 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 الدوله الفرنسيه باش تسوي الوضعيه في هذه لا بيريود هذه، لان هذه هي المومون فاش يمكن تضغط على الدوله الفرنسيه باش تغلب الوراق للناس اللي ما عندهمش الوراق، ولو مؤقته. المهم نديروا هذه المرحله الاولى، وابخي يسهل الله، ربما يكون هذا هو السبب باش يتحل المشكل ديال الناس اللي ما عندهمش الوراق، لانهم كاينين الاف، راه غير اللي حسبوا 300 الف، يعني راه اكثر من 300 الف مهاجر اللي ما عندهمش الوراق ديالهم. كثر يعني هذه غير 300 الف، غير دايرين استيماسيون وصافي. لذلك كاين واحد لابيتيسيون كاين سور انترنت، اللي بغى يدخل يشوف عند هذا البرلماني فرانسوا ميشيل لامبير عنده واحد الكونت سور فيسبوك، اللي بغى يقرا مزيان في هذا الموضوع هذا ويسمع شنو يعني واحد لارتيكل حطها ويستافد منها مزيان. وكاين واحد لابيتيسيون تحت منها واحد العارضه اللي بغى يسني، كل ما كانت السيناتور كثيره كل ما كان الوضع احسن. كاين بزاف الشوشرات يقولوا لا كيفاش وعلاش وهذا. المهم حنا ما علينا ما نديرو، غير الناس اللي ما عندهمش الورق يسنيو في ديك الورقه، والناس اللي عندهم عائلتهم ما عندهمش الورق حتى هما عندهم الحق يسنيو في ديك لا بيتيسيون. حتى الناس اللي عندهم الورق وعندهم الاقامه وعندهم حتى الناسيوناليتي كاع ممكن يسنيو في ديك لا بيتيسيون، ماشي غير الناس اللي ما عندهمش الورق. لذلك دخلوا عند هاد البرلماني فرانسوا ميشيل لامبير بهذا الاسم اللي عنده فيسبوك ديالو، وقراو الارتيكل اللي قايل عليها هو هضر عليها باش كيجمع ديك الاصوات باش كيدعم الدوسي ديالو. ومؤخرا نضت واحد الجمعيات، تقريبا 97 جمعيه، وهذا الشيء موثوق منه. يعني نظري تنقولها لكم موثوقه، يعني ماشي شي حاجه اللي فيها هك ولا هك، يعني شي حاجه اللي موثوقه. يعني اي هضره غادي نهضر لكم عليها الا راه عندها وزن ونجيبها من مصادر موثوقه. يعني كاينه 97 جمعيه حقوقيه ونقابات اللي متواصلت مع هيئه الامم المتحده باش هي بدور ديالها هذه الهيئه تضغط مزيان على السلطات الفرنسيه. وهاد الجمعيات اللي كنهضر لكم عليها اللي هي حقوقيه ونقابات راها جمعيات فرنسيه، عفوا جمعيات فرنسيه، ماشي دول اخرى. يعني جمعيات فرنسيه حتى هما كيطالبوا بتسويه الوضعيه تاع الناس اللي ما عندهمش الوراق ديالهم. وسيلومون هذه هي الفرصه، هما شحال هذه هما تيضغطوا وما كانش النتيجه. مي هذه هي لو مومون نتاع ان كاين الحجر الصحي وكاين هذا المرض، هذا الوباء هذا. اذا الناس اللي ما تسواتلهمش الوضعيه ديالهم راه يقدروا يخرجوا يكونوا ما عندهمش باش يتعالجوا، يعني يقدروا يكونوا فيهم مثلا هذا الوباء هذا ويقيس الناس كاملين. لذلك بغاو في هذه الفتره يسووا الوضعيه باش الناس تكون كلها محسوبه، كلشي مقاد، كلشي مراقب، ما يكون حتى شي حاجه. لذلك هذه الجمعيات قاموا بالتواصل مع هيئه الامم المتحده باش بالدور ديالها تضغط على السلطات الفرنسيه في هذه الموضوع هذه ودير الوريقات للناس اللي ما عندهاش الوراق، ولو بروفيزوار ولو مؤقته، ما عندناش مشكل، غير يتسواو لهم الوضعيه ديالهم وابخي يحلها الف حلال. لذلك كنطلب الناس كاملين يدخلوا يسنيو هذه العارضه، اي عارضه لقاو فيها بانها فيها تسويه تاع الوضعيه تاع الناس المهاجرين يسنيو فيها. كانوا الناس عندهم وراق، كانوا الناس ما عندهمش وراق، كيف ما كاينش المشكل. يسنيو في هذيك العارضه باش كيكون النسبه تاع الناس اللي سيناو يعني لي سناو هذاك لا بيتيسيون تكون كثيره. كل ما كانت كثيره كانت مزيانه البرلمانيين اللي هما دايرين هذاك الدوسي باش يضغطوا على الدوله. وفي نفس الوقت مزيان حتى حنا هي الناس اللي ما عندهمش الوراق حتى هما يوسعوا الوضعيه في هذه الامم هذه. وبخصوص بان
كاينه واحد هي ماشي خاصه بالناس اللي ما عندهمش الوراق، مي ربما تنفع حتى هاد الناس اللي ما عندهمش الوراق. كاينه حمله نتاع خصاص في اليد العامله في القضيه تاع الفلاحه، وكاين بزاف تاع لي سيت اللي كيطلبوا باغي اليد العامله سورتو انها تم اغلاق الحدود، يعني حتى واحد ما كيدخل. وكانوا شحال هذه كيطلبوا اليد العامله من من المغرب، تقريبا كيطلبوا شي 200 الف واحد كيجي سيزونيير كيتسمى غير مؤقتين، حتى هما كيجيو تيدوزو غير المرحله ديال الفلاحه وكيرجعوا بحالهم. مي دابا من شدوا تم اغلاق الحدود، يعني ما بقاش عندهم منين يجيبوا اليد العامله. شنو داروا؟ ولاو كيطال عنده كاين دي سيت، ماشي سيت واحد، اللي بغى هاد السيت هذا يخلي ليه في التعليق، نحطوا له لتحت في الكومونتير، يخلي لي ان بغى هاد السيت هذا يمكن لك تسجل فيه، حتى الناس اللي جالسين في ديورهم عندهم الوراق يتسجلوا فيه لحقاش طالبين اليد العامله. و هي في الاولى ما غاديش يستافدوا منها الناس اللي ما عندهمش الوراق، مي يتسجلوا وتبقى ربما يوقفوا على الناس اللي ما عندهمش الوراق. وهذه هي المهم فاش يديروا لهم الوراق باش يخدموا تما في هذه القضيه تاع الفلاحه، لان عندهم خصائص كثير. هما طالبين اليد العامله، مي غيطلبوا الناس اللي مسجلين، مثلا غيسبقوا الناس اللي طالبين اللي مسجلين في بول دومبلوا، هذوك الناس هما الاولين. وغيطلبوا الناس اللي طالبين دايرين اللجوء، اما لجوء سياسي او لا انساني، حتى هما الاولين، هما في المرتبه الاولى. الا كان عندهم خصائص وصدقوا ما عندهمش الكافي، لان وقت الفلاحه راه خاصها بزاف. الا ما يقدروا اون سي جامي، ربما يفكروا انهم هاد الناس هادو اللي مسجلين من اللي ما عندهمش الوراق يقدروا يسووا لهم وضعيه، ربما ما يمكن، لان في هذا الوقت راه اي حاجه ممكنه. لذلك من الاحسن انكم تمشيو وتسجلوا في داك لو سيت اللي نقدر نخليه لكم في حتى في لتحت في صندوق الوصف. حتى ما حطيتوش خليوا لي التعليق في كومونتير في التحت، وقولوا لي فكروني وانا نجيب لكم سيت من هذاك كاين لي سيت بزاف. نعطيكم واحد لو سيت اللي تقدروا تسجلوا فيه المعلومات ديالكم، فيها غير السميه والكنيه، الجيميل ديالكم ورقم التليفون بحال الا بغاو يتصلوا بكم. نخليه لكم لتحت الا ما درتوش عافاكم فكروني. وهذا الشيء ما كان ربما تدور الدوره، لان راه كما كيقولوا رب ضاره نافعه، ماشي بعيد ان ربما تكون هذه هي السبب باش تحل المشاكل تاع الناس اللي ما عندهمش الوراق. وكنتمنى لهم يتحلوا من هذا المشكل، لان فرنسا صافي لونطو ما حلاتش هذا المشكل تاع الوراق. يعني كتصغبوا الناس قلال لي فامي، مثلا حالات قلال اللي كيتصغبوا لهم الوراق. والاكثر راه فرنسا راه عامره بالناس اللي سون بابي وخدامين وعارفينهم كاينين وخدامين وما عندهم ما يديروا لهم، لان ما عندهم، لان هازين الاقتصاد تاع فرنسا، راه هما اللي هازين اقتصاد فرنسا. لذلك انا كنطلبكم انكم تدخلوا لهاد، لقيتوا شي عارضه فيها انك خاصك تسيني باش تدفع هاد القضيه تاع تسويه الوضعيه تاع الناس اللي ما عندهمش الوراق. ما تيزيتيوش يعني تسنيو في هذيك العريضه، ربما تنفع ناس اخرين اللي ما مساكن شحال هذه ما خدامينش، ما عندهمش حقوق، بزاف الحقوق، لان الناس اللي ما عندهمش الوراق راه ضايعين بزاف الحقوق، وهما خدامين نافعين البلاد، ما نافعين فرنسا وما مستافدينش. يعني هذه هي لو مومون. كاين الناس مساكن اللي ما هبطوش البلاد يشوفوا والديهم، كاين اللي ماتوا والديهم وما شافوهمش، كاين بزاف تاع الظروف اللي تخليكم تتعاونوا معاهم. سينياتور هادشي اللي كاين. وانا بغيت نقول لكم هذا الموضوع، يعني هذا الموضوع عندي فيه بزاف ما يتقال، واي حاجه جبتها كنجيبها بمصادر موثوقه. الا بغيتوا شي موضوع نهضروا فيه سورتو الناس اللي ما عندهمش الوراق، خليوا لي بالتعليق شي موضوع، واي الموضوع اللي لقيت فيه بزاف تاع لي جين نقدر نهضر فيه ونجبد فيه بزاف تاع الحوايج اللي هما تنفع الناس اللي ما عندهمش الوراق. علاش لا؟ هادشي بغيت نقول. ونقول واحد الحاجه اخرى، هذه لو مومون نتاع الناس اللي ما عندهمش الوراق، انهم يديروا بينيفول، يمشيو للجمعيات، لان الجمعيات دابا حاليا واقفين على بزاف تاع الناس اللي يخدموا معاهم بينيفول، يعني بالمجان، يعطيهم ان كودما، يعاونوا الناس. جمعيات سينومو اولا غتعاون في سبيل الله، وثانيا
تقدر تنفعك في الوريقات ديالك، يعني يقدر يعطيوك اتيستاسيون تدفعها في الدوسي ديالك، دعم لك الدوسي ديالك، لان في الاخر يقولك شنو كنتي كدير شنو هادي. يعني هاد الدوسي الا خدمتي في هاد الوقيته هادي نساعدتي في سبيل الله ودرتي بينيفول، راه غتكون شي حاجه زوينه وبزاف بزاف، يعني تعمر تنفعك في الدوسي ديالك. كاين بزاف الجمعيات، كاين سيكور بوبولار، كاين سيكور كاثوليك، كاين لا كروا روج، كاين ريستو دو كور. هادو كلهم جمعيات اللي هما محتاجين. كاين ايمايس جو بونس، ايمايس هي كاين. هذه الجمعيات كاملين محتاجين اللي يعطيهم ان كود ما. وسي لو مومون، هذه هي لو مومون باش انك تعطي كود ما، اولا في سبيل الله، وثانيا تدعم الدوسي ديالك. نهار اللي غتبغي تدفع الدوسي ديالك تلقى شي حاجه يعني درتيها في فرنسا، يعني يقدروا يعاونوك ويديروا لك يعطيوك الاوكي للدوسي ديالك باش يتقبل. وحاجه واحده اخرى، الا لقيتو كديروا انكم تمشيو تعطيو الدم، لان حتى هما محتاجين. هنايا راه طالبين بان الناس يعطيوهم الدم. سي لو مومون حتى هي تنفعكم بزاف. تعطيو الدم، شي حاجه اللي هي مزينه لصحتك وفي نفس الوقت في سبيل الله. وثالثا انها حتى هي غادي تنفعك في الدوسي ديالك، لان فرنسا وقفات عليك في هذه الوقيته، اني واحد النهار غنتا توقف عليها غتنفعك حتى هي. سي لو مومون، ما علاش لا. وحاولوا تسجلوا في لو سيت تاع الفلاحه، واخا ما عندكمش واحد النسبه كبيره ديال تقدروا تقبلوا، مي او موان درتوا واحد انكم بغيتوا تعاونوا وما كسبش، اولا تقدروا النيت بصح يكونوا وقفوا واحتاجوكم ويقدروا يطلبوا الناس اللي مسجلين. ما تيزيتيوش انكم تمشيو تسجلوا في داك لو سيت. الا من سيت ما حطيتوش، حاولوا تفكروني في كومونتير ونحط لكم واحد من هذيك لي سيت اللي كاينين بزاف، نحط لكم السيت وتسجلوا فيه وديروها على الله وكل شيء على الله. والبيتيسيون العارضه اللي تحطات على قبل تسويه على الاوضاع، حاولوا تسينيوها لانها غادي تنفعكم بزاف بزاف بزاف. حنايا ما داكشي البرلمانيين، داكشي اليسار مع اليمين المتطرف ما عندنا غرض فيهم، كل واحد تيضرب على راسو شغلهم هذاك، حنا ما عندنا فيه نفهموا. ولكن تقدر داكشي ينفعنا حتى حنايا وينفع الناس ديالنا وينفع الناس اللي ما عندهمش الاوراق. لذلك كنطالبكم بانكم نتوما تعاونوا في هذه المساله هذه، وحاولوا ديروا البارطاج. واللي يقدر يدير شي حاجه في المساله هذه يديرها، لان غتعاون الناس بزاف اللي محرومين من حقوقهم داخل فرنسا، وان فرنسا مستافده منهم وهما ما مستافدين والو. وكاين الناس اللي مستافدين الحمد لله، يعني كيتداواو كيقراو، الوليدات ديالهم تيقراو كلشي، ولكن واخا هكذاك محرومين بعض الحقوق. لذلك كنطالب، انا كنطلب منكم ان اللي يسمع هذا الفيديو هذه يحاول يبحث حتى هو في هذه القضيه هذه ويستافد ويمشي لهذا الكونت ديال الفيسبوك ديال هذا البرلماني، وتلقى فيه بزاف الحوايج اللي غيمكن لك تستافد منهم، اللي هو فرانسوا ميشيل لامبير، هو هذا الاسم ديالو، سميت الفيسبوك ديالو. اش غنقول لكم، انا هذا هو اللي بغيت نوصل، لان بزاف الاشاعات تيقولوا كاينين مني هذا، وانا بغيت نقول لكم التوضيحات، لان هذا الشيء اللي قلت لكم هو اللي كاين. يعني تسويه الاوراق دارها برلماني فري، ولكن واش غادي تكون ولا ما غاديش تكون الله اعلم. حنا شنو عندنا نحاولوا حتى ندغطوا ونبينوا الوجود ديالنا وبان كاينين الناس بدون اوراق في فرنسا خاصهم يدير لهم تسويه الاوضاع. هادشي اللي بغيت نقول لكم هذا النهار. وخليوا لي في الكومونتير اي تعليق واي موضوع بغيتو تهضروا فيه. عندي ناس دازوا من هذه التجربه هذه، شفت قدامي بزاف تاع الحالات. انا مشاركه في واحد الجمعيه شحال هذه، كنشوف قدامي بزاف تاع الحوايج. يعني الا بغيتوا تهضروا في شي موضوع من هذه الجهه هذه، في هذه المواضيع هذه تاع الناس اللي ما عندهمش لي سون بابي اللي هما كاينين في فرنسا، عندي بزاف ما يتقال. وهذه هي المناسبه نتناقشوا ونهضروا ونوصلوا المعلومه ونجيبوا المعلومه من اي بلاصه ونحطوها. ما كاينش علاش، ما كاين حتى مشكل. لذلك كنقول لكم طولت عليكم في الهضره بلا بلا بلا، ولكن كنتمنى انكم نكون عرفت نوصل لكم المعلومه وتكون وصلت على ما يرام. شكرا بزاف على الاستماع ديالكم لهذا الفيديو هذه، وما تنساونيش بلايك وبابوني وبارطاج الى بغيتو. والسلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.